السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ انت النهاردة هتعمل لنا ايه؟ عندي عزومة كبيرة لناس حبايبي بحبهم في الله، وهم أهلي وقرايبي. ربنا يا رب يبارك لي فيهم ويرزقهم. هم عروسين جداد، يا رب ادعوا لهم يا جماعة، ربنا يكتر ذريتهم ويبارك لهم يا رب. نبدأ بقى. عندي بقى الزفر بتاعي، عندي فرختين بلدي حلوين كده بياض، وعندي حمام. ورحت بقى غسلهم زي ما انتوا عارفين طريقتي بقى في الغسيل بتاعة الايه الزفر وكده، ونقعتهم وتمام التمام. هنا عندي بصل، عملت كمية بصل محترمة وشوية رز كده، وعندي شوية زيت. عندك سمنة بلدي حطي اللي نفسك فيه اعمليه. وانا جريت الفيديو عشان ايه ما اطولش عليكم يا حبايبي. حطيت بقى على خلطة الرز دي بقى فلفل اسمر، بهارات فراخ، مكعب مرق، وقعدت احط شوية مية بشوية بشوية كده، عشان مش تزودي مية مرة واحدة، لأ، عشان تسوي الرز نص سوا، عشان الزفر بتاعي ما يفرقعش مني والرز يطلع بره على قدر الإمكان. تمسكي كده الحمامة كده، تحشيها من جوه ومن بره من تحت الجلد واحدة واحدة. طيب البهارات بتاعتك عشان تطلع تمام التمام هاتيها من عند عطار مضمون، تمام، عشان يبقى طعمها حلو كده. وحطيت دبس رمان على الخلطة الجميلة دي، بيعمل لها طعم يا جماعة في منتهى الجمال. تمام. وكريمي الايه الاكل بتاعك، يعني اخدميه، ما تبخليش عليه. وتقومي بقى حاشيه الزفر زي ما انت شايفه كده، هنا من الزور بتاعه اهو، وتقومي ماشيه كده، ايوه اهي، تبقى عامله زي البوزه كده، يبقى الحمامية يعني جسمها سارح، مش مكبب من مكان او مكان. وانفتحت حته بسيطه ما يجراش حاجه، ما تخافيش عليه. بس الحمام عايز تقليب عشان ما بياخدش سوا. تمام. هو الرز مستوي 3/4 سوا، فمخدش مني وقت. اهم حاجة يا حبيبتي، واللي نسيت اقولهولك برضك، هاتي شوية ملح بفلفل اسمر، واسمها ايه حياء الحمام او الزفر من جوه، بيبقى طعم اللحم زي العسل. تمام. وروح الرز الحشو ده اساسا الفلفل الاسمر والبصل. عندك قرن شطة عايزة تحطي حطي اللي نفسك فيه. هنا انا اهو بعلمك انا كتفت الحمامة ازاي اهو، وهقوم حاطلها القناصة دي عشان الرز بتاعها ما يطلعش بره، تبقى ماسكة نفسها كده. وفي ناس بتعمل اللي هي الكبد والقواينص دي، احنا بنسميها حوايج، بنحطها في الرز كده ونسويها معاها ونحشيها. تمام تمام. انا قلت برضك ايه يعني ايه استعملها كده، تبقى الحمامية كده بخيرها. وتمام التمام. لو كنت وصلتي معايا لحد كده، أرجو منك إنك تشتركي وتديني لايك، وقبل كل شيء دعوة حلوة منك وتعليقك الجميل اللي أنا بستناه. وبرد على جميع تعليقاتكم يا جماعة. انتوا مشاهداتكم قلت ليه ولايكاتكم قلت ليه يا جماعة؟ رجاء، يعني فضلا وليس أمرا يا حبيبة قلبي، ده شغل يا قلبي، وأرجو منك ده اللايك ببلاش والاشتراك ببلاش. تمام تمام. وربنا يأجركم ان شاء الله. انا هنا حشيت الكمية بتاعتي كلها. تمام. اما تيجي عندك حاجات زي حمام وعندك فراخ او بط او وز او كده، احشي الحاجة الصغيرة الاول اهو. وعندي طبعا الناحية التانية شوربة محترمة كده، مية مغلية، وحطيت البصل وحطيت قوطة وحطيت لورة والحبشتكنات بقى والحاجات الحلوة كده بتاعت الايه الشوربة. ومرق الدجاج بقى، وظبطي الشوربة بتاعتك واخدميها. تمام تمام. كان الأكل والله يا جماعة تحفة، والناس شكرت فيه بألف هنا وشفا ليهم يا رب، مطرح ما يسري يمري. وربنا يصلح حالنا وحالكم وحال الناس يا رب، وسع أرزاقنا وأرزاق الجميع. أهو أنا بوريك أهو، حطيتها كده وسرحت الإيه الحمامية كده عشان إيه تبقى مطولة كده وتبقى إيه شكلها جميل أوي. طب عملت إيه تاني؟ أنا عملت لحمة، وعملت صينية بطاطس في ني في ني كده. انا صراحة كنت هحطها في الفرن بس ربنا ما قررش، يعني سويتها من فوق، كنت مستعجلة. كان طبعا كمية الزفر دي كانت كتير عليا ان انا اعملها لوحدي وكده، بس الحمد لله ربنا قواني. انا هو سويت الزفر وطلعته بوريكي بعد ما استوى. هنا انا عندي فرخة منهم فتحت
وحمامية جزء بسيط خالص كده منها فتح، مش مشكلة عندي، ما ي- ايه ما يتعبنيش يعني. تمام. تعرفي ان الزفر استوى منين؟ من عند الورك. وهنا هنسخن شوية زيت بسيطة كده على نار هادية، وتحمري الحمام، وخلي بالك عشان الزيت ما يعوركيش، ما يطرطش عليكي ولا يأذيكي. تمام. هنا على الناحية التانية عندي هنا بقى حطيت المرقة بتاعتي والشوربة، وظبطت كده شوربة اللحمة بتاعتي وسقطتها وحطيتها كده وخليتها زي الفل، زي ما انتوا عارفين. انا كنت عازمة يا حبايبي، حبايبنا يا رب يبارك لنا ويبارك لكم ويرزقهم يا رب. هنا بقى على السريع كده جبت عدد 2 بطاطس بالعدد وبصلتين وشوية طماطم حلوين كده، ورحت دعكة بقى زي ما انت عارفة طريقتي كده، طريقة ستنا بتاعت زمان. ادعك البصلة بالفلفل الاسمر والبهارات كده بقى وشوية الزيت، بحط انا الزيت في الاخر، وتقومي رصة البطاطس بتاعتك كده. وخلي بالك زي ما قلنا قبل كده برضك تقطعيها زي بعض. انا كنت هعمل خضار تاني بس ده اللي كان قدامي ولقيته بسرعة بسرعة. القوطة هنا شايفاها انت مصفرة، لا يا حبيبتي اما تتعمل هتشوفيها حمرة زي الدم، شرار قوطة يعني مفيش بعد كده. وكتري القوطة في البطاطس، بتحب برضك القوطة كتير. وشوية الزيت هنا، واحط بقى البهارات بتاعتي ومرقة مكعب المرق، عزيز الطعم او مش عايزة تحطيها انت حرة، وتظبطي دنيتك كده اهو. وحطيناها فين؟ على البوتاجاز من فوق. لما يكون عندك ضيوف زي كده على قد امكانياتك مشي حالك ومشي بيتك. الحاجة دي كانت عندي في الفريزر فطلعتها بفضل الله. هنا بقى شوف القطة البطاطس بقى والقطة حمرا ازاي اهو، وكانت لسه برضك داخلة في السوا. في بعد ما عملت كده حطيت فيها حتتين لحمة كده وحطيتها قدام الناس. هنا هتحمري بقى الحمام يا حمام، حتة حتة كده وبراحتك خالص. ويكون الزيت بتاعك نضيف عشان يبقى ريحة الحمام حلوة أوي. بعد ما تخلصي ده كله تقوم رش عليها شوية فلفل أسمر من على الوش. وهوريكي برضك أهو بعد ما عملنا. أنا ما طلعتش الأكل كله يا جماعة، طلعت يعني اللي قدرت عليه، وقدر الله الحمد لله رب العالمين. الناس كانت مستعجلة وكان يعني قعدنا بقى قعدة طولنا. اهو الفراخ بتاعتي شايفة حمرتها بقى من فوق ومن تحت بقى في الفرن، وكانت عسل عسل عسل، تستاهل بقك فعلا. اتفضلي بقى معانا كلي يا قمر. يلا مع ألف سلامة.